السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الله سبحانه وتعالى أنا تابويتون داقم لرمضان دندرس سلا درجة. رمضان يا الله يا إذنة ور يا مهرات ور يا قرآن ور. الحمد لله الذي كان يالتادلو بتأم بزو سووا تشالو أمنا رمضان صومو زندرو مدقمي الشالو. الحمد لله الله بنيا داري داقم هنني أزنة ورون دنقنان سلفك أدلن إن شاء الله بزي رمضان كل شيء من الله كل نجار كالله نو يميل تكتاتاي برنامج ما قرب مهونين سجلس بدستانو إن شاء الله بيك أنو عندان دي الله سجى يانسان يستنتنن الله يهنن سجان دي ستن إنما سنوالن رمضان لولاچنم መልካም የጾምና የኢባዳ ወቅት የምንቀየርበት ረመዳን እንዲሆን ዱዓዬ ነው። السلام عليكم ورحمة الله